السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إليكم آخر الأخبار التي وردت إلينا. قام الرئيس البرازيلي بولسونارو بحجز المواطنين في العاصمة برازيليا، كما وصف فيروس كورونا بأنه إنفلونزا تافهة ويقتصر خطرها على المسنين والمرضى. كما ذكر أنه يتعين علينا مواجهة الفيروس كرجال وليس كصبية، فكلنا سنموت يوما ما. كورونا يدخل الصين من جديد. سجلت الصين خلال الأيام السبع الماضية 313 حالة إصابة. قال الرئيس الأمريكي ترامب أنه من المحتمل أن يصل معدل الوفيات إلى ذروته خلال أسبوعين، وتحدث عن دواء جديد تحت التجربة. توفي يوم الأحد طبيب التحاليل الطبية بجامعة الأزهر أحمد اللواح البالغ من العمر 50 عاما، الذي انتقلت إليه العدوى من عامل هندي. كما طالبت ابنته إسراء متابعيها عبر صفحتها على فيسبوك بالصلاة على والدها صلاة الغائب. ورد في الصحيفة البريطانية صن عن وفاة أصغر مصاب بفيروس كورونا، فيكتور البالغ من العمر 14 عاما. والجدير بالذكر أن فيكتور كان مريضا بمرض الصدفية الذي قد يؤثر على مناعة الجسم. كما توفيت جولي أليوت البالغة من العمر 16 عاما بفرنسا الأربعاء الماضي. أعلنت وزارة الصحة المصرية بالأمس عن عزل عدد من القرى في المنيا وبورسعيد والبحر الأحمر والمنوفية، وذكرت أن إجمالي عدد الإصابات في مصر حتى يوم السبت هو 576 حالة، من بينهم 121 حالة شفاء. تداولت مواقع التواصل الاجتماعي فيديو للوزيرة الألمانية ميركل وهي تتحدث عن لقاح مضاد لفيروس كورونا يطوره طبيب تونسي، ولكن أوضحت الوزارة الألمانية أن هذه المعلومات خاطئة وأن الترجمة الواردة في الفيديو غير صحيحة. الصين تعلن عن 9 وفيات جديدة بفيروس كورونا. كما قال ترامب أن فيروس كورونا ينتشر بشكل أسرع بكثير مما تصوره البعض. شيخ الأزهر يؤكد أهمية تحمل جميع مسؤولياتهم في مكافحة فيروس كورونا. على الرغم من أن إيطاليا تحتل المركز الثاني من حيث الإصابة بفيروس كورونا المستجد، إلا أن عدد الوفيات في تراجع، وذلك على أمل أن يستمر هذا الانخفاض في عدد الحالات. وصل عدد حالات الإصابة بفيروس كورونا المستجد حتى الآن بحوالي 722 ألف حالة إصابة، ووصل عدد المتعافون إلى حوالي 151 ألف حالة. أعلنت وزارة الصحة المصرية يوم الأحد عن 33 إصابة جديدة بفيروس كورونا، كما شفي 3 مصابين. وجه الرئيس عبد الفتاح السيسي يوم الأحد بصرف مكافآت استثنائية من صندوق تحيا مصر لكافة العاملين بمستشفيات العزل. قال الأمير هاري وزوجته يوم الأحد أنهما لن يطالبا أمريكا بأي تكاليف أمنية، وذلك ردًا على تغريدة الرئيس ترامب الذي قال فيها أنه لن يدفع أي تكاليف أمنية لهما، وذلك بعد سفرهما من كندا إلى الولايات المتحدة. قال رئيس الوزراء الكندي جاستن يوم الأحد أنه سيبقى في الحجر الصحي ليتأكد من عدم إصابته بالفيروس، وذلك بعد تعافي زوجته صوفي من فيروس كورونا. أعلنت CBC الأمريكية يوم الأحد عن وفاة مراسلتها ماريا ميركادر البالغة من العمر 54 عاما بفيروس كورونا. كانت هذه آخر الأخبار التي وردت إلينا خلال يومي الأحد والاثنين. اشترك في القناة لمتابعة آخر الأخبار.